طبعا شباب هلا راح نجرب عمق الجهاز هذا الفيندكس على هدف مثل الهاتف، هدف صغير وسطي لانه كبير. شي هي المتر معانا لهنيك مثل ما واضح معنا المتر، ليكو هيك مبين المتر. هذا هي هاتف عادي سامسونج، ليكو قد الكف. ما راح نجرب هدف كبير، الهدف كبير اكيد بده يجيبه فوق المتر. شو بدنا نحن؟ هي مثل ما واضح معنا، بسم الله. قرب لهون، شوف الجهاز كله. تمام. هاي الهاتف، هدف الهاتف مثل ما واضح معنا. اشر لهون، تعال هون صور. مثل ما واضح معنا هون، انتبه هون لل 70 سنتي على مثل هاد، مثل هذا الهدف. طبعا هذا الجهاز الفندكس بيكون هيك ان شاء الله شرحنا عليه اموره تمام. بس تمشي فيه بالشرح هون، انتبه وقت بدك تبدل بين الانظمة. لكن نحن بدنا نشتغل على النظام الاول دائما ان شاء الله. بدك تبدل بين الانظمة بس تكبس هي مفتاح تشغيل، كبسة هيك سريعة. صرنا ننتقل مثل ما واضح معكم، صار ينتقل. رجعنا على الاول. حياكم الله جميعا، الله يرزق الجميع.